السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد اللي غادي نهضروا فيه على مناسبة عظيمة في قلوب المسلمين كاملين، وهي المولد النبوي الشريف. هذا النهار كيشكل ذكرى عظيمة لولادة سيد الخلق والمرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، اللي بعث الله تعالى نورا وهاديا للعالمين. سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام تزاد في مكة المكرمة في 12 ربيع الأول من العام الفيل. هذا المولد جاء في وقت كان فيه الجهل والشرك طاغي على الناس، لكن بفضل الرسالة المحمدية العالم عرف واحد تغيير كبير. الله سبحانه وتعالى اختار النبي محمد صلى الله عليه وسلم باش يكون الرحمة المهداة للبشرية، باش يعلم الناس الدين الحقيقي وباش يخرجهم من الظلمات ديال الجهل والكفر للنور ديال الإسلام. من بعد بعثة النبي صلى الله عليه وسلم عاش حياته كلها جهاد وصبر على الشدائد باش يوصل الرسالة ديال الإسلام للناس كاملين. النبي عليه الصلاة والسلام ما كانش مجرد رسول، بل كان قائد ومربي ومعلم. كان كيتعامل مع الناس بالرأفة والرحمة، وحتى مع أعدائه كان كيواجههم بالحكمة والتسامح. هاد الأخلاق الرفيعة ديالو خلاو الصحابة رضوان الله عليهم يتعبدوه وينقلوا الدعوة ديالو للأجيال من بعده. في المغرب كيعطي الناس أهمية كبيرة لهاد الذكرى، كيتجمعوا العائلات باش يحتفلوا، كيفطروا ويتجمعوا باش يقراوا القرآن ويصليوا على النبي عليه الصلاة والسلام. هاد الحفلات كيكون فيها استحضار الأخلاق ديال الرسول والتفكير فكيفاش نقدروا نطبقوا القيم اللي علمنا عليها في حياتنا اليومية. ماشي غير نحتفلوا بالذكرى، ولكن ناخذوا منها عبر ودروس نقدروا نخدموا بها ديما. في المولد النبوي الشريف كنشوفوا أنه فرصة لتجديد العهد مع الله، باش نقراو سيرة النبي صلى الله عليه وسلم ونتعلموا منها، وباش نصلحوا أخلاقنا ونتعاملوا مع الناس بحال كيفاش كان كيتعامل الرسول صلى الله عليه وسلم. هاد الذكرى كتذكرنا بالقيم اللي خاصنا نعيشو بها، بحال الصدق، الأمانة، الرحمة، التواضع والصبر إلى غير ذلك. هادشي كامل باش نحاولوا نقربوا من الله ونتابعوا سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. في هذا الفيديو شفتوا معنا بعض النصائح العملية اللي تقدروا ديروها في حياتكم اليومية باش تستافدوا من هاد الذكرى الطيبة. كيفاش نقدروا نخليو المولد النبوي الشريف فرصة للتغيير الجديد، وشفنا كذلك كيفاش نعيشوا بالأخلاق اللي علمنا عليها الرسول صلى الله عليه وسلم. يعني أعطيتكم هاد النصائح باختصار. أما فيما يخص مسألة الاحتفال بالمولد النبوي الشريف كتعتبر من القضايا الخلافية بين العلماء، وهناك اختلاف في الآراء حول ما إذا كان بدعة أو لا. الرأي القائل بأن الاحتفال بدعة، هناك فئة من العلماء يرون أن الاحتفال بمولد النبوي هو بدعة في الدين، لأن النبي صلى الله عليه وسلم لم يحتفل بيوم مولده، ولا الصحابة أو التابعين قاموا بذلك. بالنسبة لهؤلاء العلماء أي حاجة جديدة كتدخل في الدين وما كانش معمول بها في عهد الرسول صلى الله عليه وسلم كتعتبر من البدع بناء على الحديث النبوي: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. هؤلاء العلماء كيشوفوا أن الالتزام بالسنة هو في اتباع ما فعله النبي صلى الله عليه وسلم دون إضافة عبادات أو احتفالات لم تكن موجودة في زمنه. أما بالنسبة للرأي القائل بأن الاحتفال جائز، في المقابل كاين علماء وحدين اخرين كيقولوا ان الاحتفال بمولد النبوي اذا تم بطريقه شرعيه فيه ذكر الله والصلاه على النبي صلى الله عليه وسلم فليس بدعه ضاله. كيشوفوا ان الاحتفال يمكن يكون فرصه لتذكر سيره النبي صلى الله عليه وسلم والتعلم منها. هاد الفقهاء كيستندوا الى قاعده فقهيه كتنص على ان الاصل في الاشياء الاباحه، وانه اذا كانت نيه الاحتفال هي التقرب الى الله واتباع سنه الرسول صلى الله عليه وسلم من خلال تعليم الناس أخلاقه وسيرته، فإن ذلك يعتبر أمرا حسنا. الخلاصة: الاحتفال بالمولد النبوي في الإسلام موضوع خلافي. بعض العلماء كيشوفوه بدعة لأن الرسول صلى الله عليه وسلم ما قامش به، في حين أن آخرون كيشوفوا أنه مباح إذا كان الاحتفال كيتم بطريقة دينية صحيحة وفيه تعزيز للذكر والعبادة. والأهم هو تجنب أي مظاهر مخالفة للشريعة خلال الاحتفال، مثل الغلو في مدح النبي صلى الله عليه وسلم بشكل غير مشروع أو الابتداع عن مقاصد العبادة الأساسية. الله يجعل هاد الذكرى تكون سبب في هدايتنا وتوفيقنا في الدنيا والآخرة. بارك الله فيكم، نتمنى تكونوا استفدتوا ولو القليل، ونتلاقاو في الفيديو الجاي إن شاء الله.